السلام عليكم. اليوم غادي ندير لكم ان شاء الله لي شونسون كيما شفتوا في لا فوتو. لي شونسون هادو سي اباز كفته ولا سكالوب ولا في لا فارس، شويه فرماج ولا بات. دروك لا بات واش نديرو فيها؟ غادي نبدا بسم الله. هذه 400 غرام تاع لا فارين، اللي تبغي توزن اللي ما تبغيش توزن زوج كيسان كبار. بسم الله. نديرو المغرف، قولوا معمر. غادي نزيد شويه. تسمى 400 غرام فرينه، مغرف كبيره لا ليفور دو بولونجي، خميره الخبز، حبه سكر ولا سكر بودر. نديرو هذه ديجا، نديرو حفره هنا، نديرو شويه ماء دافي، نخليها شويه تغياجي، شويه تتفاعل. بعدها نزيد لي زوطخ انغريديون. بعد ما تفاعلت شويه غادي نزيد دروك الملح، نزيد قوطي ياغورت un peu de yaourt nature, yaourt nature. Hop. ونزيدو 4 ملاعق كبار تاع زيت. نعاود المقادير. قلنا 400 غرام فرينه تقريبا، مغرف كبيره على ليفور تاع البولونجي، خميره تاع الخبز، مغرف موين تاع ملح، حبه سكر، وواحد ياغورت ناتور، وربع ملاعق كبار زيت لويل، 4 كويير سوب دو لويل. ماتنو غادي نعجن عجيني نورمال، نلونها، نزيد الماء، نقعد نلم فيها حتى نحصل على اون بات نورمال، اون بات كيما تاع الخبز. نعجنها، نلمها ونوريكم كيفاش القوام تاعها ان شاء الله. عجنتها واحد 2 مينوت. القوام تاعها هذا هو سي اون بات كي كول دون لا ماء، واحد 2 مينوت ولا 3 مينوت. اي ماتنون نخليها شويه تطلع ونبدا ندير في لافارس اون اتوندون. بعد ما غطيتها، درتها في البلا تاعها وغطيتها، غسلت يديا، غادي نبدا ندير في لافارس فيها البصل، فيها سكالوب مطحونين ولا كفته ولا لي ليغوم غابي، نجمو نديرو مام مع الناش زروديه مرابيه، شويه بصله، شويه كورجات مرابيه، شويه. ابخي نزيدو شويه فرماج ويجو شابين، باسكو لا بات تاعهم هذاك الياغورت يدون واحد التكستور شابه، اون ديري اون ايبونج. اي à l'intérieur كيكون الفرomage aussi، هذاك لو فوندون تاع الفرomage et tout يدون ان غو magnifique. Allez, je vous laisse avec les ingrédients. راني درت الزيت يتقلى، غادي ندير البصله تاعي والثوم ولي زيسكالوب. pour les épices je dois mettre غادي ندير لي زيبيس. درت مورف صغيره كركب، ومورف صغيره سكينجبير، ومورف صغيره ملح، ونزيد شويه صوص طوماط، غير شويه. نحرك كلشي، خليهم يتقلوا في غوطهم. ما عنديش الكوريوند بقصبر والمعدنوس، ما عنديش. كان عندي كان درت حق يجي شباب، ما عنديش. يعني قليت شويه البصله، ما قليتهاش بزاف، مي غادي نخليها دروك تفردو ونخليها نخليها تطلع هكا. ايوا وابخي كي نكملوها نخلوها تبرد لو طون لي لاباط توجد، ونعاودو نديرو. من بعد ما طلعت لاباط غادي نابلاطيها. درت شويه فرينه و افيك ان غولو، غادي نورقها.
La pâte elle est vraiment légère. كي ورقتها واحد ليبيسور ابوبخي رقيقه ماشي غليظه، ندير افيك لونبورت بياس ولا ان بو. ابخي كي قطعت بلونبورت بياس نقبض لا كويير. هذه بردت لي لا فارس، هاي لا كملت صافي. il fait froid البرد تسمى لا بات قعدت بلوس كو اور وهي تطلع. ندير ان بتي بو بس هادو غير للدار ماشي. ابخي نقبض الفرماج تاع بورسيون وندير لا مواتي ولا اون، سي فاكولتاتيف دروك. هذا لو شوا سي ا فو ا ديسيدي. ميم ديروش عليا بور لا فارس درت اسكالوب باسكو سكو جي ديسپونيبل في الدار سي تو. ابخي نقلع هادو لي ابخي ديك نسحقها لا بات نبديها نعاود نخليها. هيا للربح. سي سا الريزولتا. ابخي نديرهم جون دوف ان اوليف هنايا ندخله ابوي غايه ونطيبهم. سي دي سوفلي دي شوسون سي كوم vous voulez vous l'appeler. À tout de suite après la cuisson. Je finis tout après je vous montre. On va à tout de suite. Après la cuisson هما لا درتهم شويه انا بغيتهم هكا شويه طايبين بزاف. هي اون استيس اون كاو زعما يجوكم ترو برولي اون با. هنا هي اون استيس ما بيل سير قالتها لي الله يحفظها. سي جو فو مونتر كومون سي زعما كينا راهي هنا محروقه باغ اكزومبل هذه غادي نوريكم كيفاش نردوها نصوفوها زعما باش تروح هذا الكحوليه ان شاء الله. لاستيس هي اون برون اون راب هكاك رابيز ونحكو هكاك حتى اللي تصفى منه. دوك نوريها لكم ابخي ما نربي. هيا لا هنايا راهي حاميه ما بغيتش نزير عليها باش ما نخسرش لا بياس. ليسونسيال كي ترابو سي ميو افيك لو كوتو تقلعوا من هنا لو برولي. سي ميو افيك اون راب هكا qu'elle reste propre, elle se trouve pas, il y a pas de trou, il y a rien. Inch'Allah تكون عجبتكم l'idée, عجبوكم les chaussons, c'est une bonne idée pour faire pour Ramadan Inch'Allah. Allez, à la prochaine vidéo, salam alaikum.